اللهم سلمنا لرمضان وسلمه لنا وتسلمه منا متقبلا. يا رب يتقبل منا ومنكم الصيام والقيام وصالح الأعمال. مرحبا بكم من جديد في قناتي. اليوم مع وصفة جديدة، رولي بطاطا محشي بحشوة اقتصادية وصحية في نفس الوقت. والله غير الجي توب توب توب. حتى الولاد ما يحبوش ياكلوا الجزر وما يحبوش ياكلوا مكونات، نقدروا نربيوهم ونحشو بيهم الرولي بطاطا ولا رولي دجاج ولا اللي حبيتو. بسم الله، نبدأ على بركة الله. حطيت شوية زيت وحطيت عليهم فلوس مبشورين، نص حبة بصل مبشورة والزرودية ثاني مبشورة. حطيتهم يتحمسوا شوية مع التحريك طبعا، وحطيت عليهم التوابل اللي هما كركم، كمون، كزبر مرحي، فلفل أسود، زنجبيل، وشوية ملح، شوية طماطم مصبرة، وشوية مطارد غير شوية برك على راس المغرفة، راح تعطي طعم ونكهة رائعة. ثوم مرحي حطيت وحمستهم مليح مليح حتى يطيبوا كامل. زدت لها شوية ملح وشوية ماء وغطيت عليها وخليتها تطيب على مهلها على نار ناقصة. في نفس الوقت راني قليت البطاطا دوائر، 3 حبات بطاطا استخدمت. وجدت 3 حبات بيض ودرت عليهم 3 مغارف لا شابلور، ودرت عليهم تقريبا كاس إلا ربع حليب، شوية ملح، شوية زنجبيل، شوية قرفة، وشوية كزبر، شوية كركم، وشوية فلفل أسود. خلطتهم، درت عليهم شوية برك تقريبا ملعقة صغيرة خميرة. بهذه الطريقة يجينا الرولي تاعنا خفيف ويجي مليح، يجي عكيف. من بعد ربيت عليه شوية فرماج وحطيته في الفور. هنا بعد ما طابت الخلطة تاعنا ولا الحشوة تاعنا، ضفت عليها 2 علب طونة، واستحفظت شوية بصلصة الطماطم رايحة ندهن بها الرولي من الفوق باه يحمرونا ويعطي نكهة. من بعد ضفت شوية زيتون أخضر مقطع، شوية كزبر ومعدنوس، شوية جبن مبشور، وخلطتهم مع الخليط هذاك. هنا بعد ما طابلنا الرولي تاعنا، البطاطا مع البيض ولا شابلور والاخر، جبدتهم. هنا راني فتت في تونة قعدت مجمولة، وحطيت طليت الخليط هذاك الحشوة، حطيتها فوق البطاطا اللي حضرناها سابقا. نحطها بالتساوي، من بعد اللوي ونحطها في الفور. من بعد نحط عليها شوية فرماج وندهنها بصلصة الطونة اللي قلت لكم عليها. تحبوا تدهنوها بالبيض، تحبوا تدهنوها بصوص طماط، يعني لكم الحرية، غير باش يعطي وجه من الفوق. وهنا نحطوا عليه الفرماج المذوب هذاك الكاري من الفوق. هنا بعد ما لويته هاني حطيت عليه الفرماج. من بعد ندهنوه بالصوص طماط تاع الطونة اللي خليناها من قبل، ونحطوه في الفور يكون شاعل من الفوق ومن التحت، باه تحكم البطاطا لا فورم تاعها، والرولي يجينا مليح، والفرماج اللي داخل الرولي يذوب. ان شاء الله تكون عجبتكم وصفة اليوم. رولي اقتصاد سهل وسريع التحضير، راح يتحضر في رمشة عين، صدقوني راح يعجب أطفالكم ويعجب عائلتكم إن شاء الله. كانت معكم ربة زبيد جزائرية. لأول مرة يشوف القناة ما عليه إلا الاشتراك والضغط على زر الجرس لكي يصلكم كل جديد. مع السلامة.